Salut tout le monde, j'espère que vous allez tous bien. Aujourd'hui, vous allez voir avec moi une vidéo sur des conseils pour les parents d'élèves. Vidéo هذا راح ندير فيه نصائح لأولياء التلاميذ. Avant de voir cette vidéo, n'oubliez pas de la liker, de la commenter et puis de la partager avec vos amis, votre famille. Si vous avez des questions ou vous n'avez pas compris quelque chose, laissez-moi un commentaire. Ou bien suivez-moi sur mon compte Instagram Nina Gretchen, je vous laisse des photos de mes leçons. Alors, on commence. Comme premier conseil, suivez vos enfants pendant toute l'année, ne laissez pas jusqu'à la fin de l'année et vous y allez voir si votre enfant a réussi ou non. Bon, ما تخليو ماشي عام كامل ما تروحوش للليسي ولا للسيام ولا البريمير ما تسقسيوش الاستاذ تاع ولدكم وتقولوا له كيفاه راه ولدي ولا هكذا ما تسقسيو ما والو ما طلو ما تحوسوا تعرفوا من بعد لاخر تخليو لا فان داني وتروحوا تسقسيو اسكو بني يطلع ولا ما يطلعش ولا كان تقدر تزيدلو ولا ما تقدرش تزيدلو. Deuxième conseil, informez-vous du jour de la réception des parents d'élèves. هنا روحوا لازم تسقسيو وقتاش النهار تاع استقبال أولياء التلاميذ. هنا باش كي تعرفوا لو جور هذا ديروه في الحساب، تخليو له وقت. بون لبالي لا سيمين كاملة تكون فيها خدمة، يكونوا حوايج منا هكا دي زورجونس، مي لازم ديما تعرفوا وقتاش اليوم تاع الاستقبال تاع أولياء التلاميذ باش تروحوا وتسقسيو على ولادكم. Troisième conseil, demandez au professeur comment est le comportement de votre enfant dans la classe et est-ce qu'il participe dans la classe, est-ce qu'il s'intéresse aux cours ou non. Bon, كي تروحوا في يوم الاستقبال تاع الأولياء التلاميذ تروحوا تسقسيو لو بروف هذاك تقولوا له إلا ولدي راهو يفهم كيفاه راهو في الكلاسة، كيفاه اسكو راهو مهتم بالدروس ولا لا. هذا كل لازم تسقسيوهم. Vous devez toujours savoir si votre enfant est à l'aise au cours ou il a des problèmes parce qu'il y a des élèves qui perturbent les autres dans la classe et qui ne les laissent pas concentrer ou comprendre. Bon, حنا في الكلاس واش كاين تلاميذ اللي يروحوا يقعدوا من القدام، هذوك التلاميذ النجباء هذوك اللي ديما قاعدين قدام البروف ما يتحركوش، وهذوك ديجا ما يكونوا قدام عين الاستاذ منها راهو يعس فيهم وراهو يسكت فيهم ولا المهم راهم تحت الاهتمام. بصح كاين لي زوطخ élèves اللي موراهم كاين التلاميذ اللي يحشموا، كاين التلاميذ اللي يخافوا، كاين التلاميذ اللي ما فهمش يحشم يقولك عاود هدر لي ولا عاود اشرح لي. وكاين تلاميذ اللي يديرونجيو الاخرين، قادرين حتى يضربوهم في الكلاس بلا ما يفيق الاستاذ، قادرين يسرقوا لهم الادوات وما يخليوهمش يكتبوا، قادرين يقلقوهم مدولي صوارد ملي هذه ولا المهم يديرونجيهم ما يخليهش يقرا. لاش هذا اللي ما قدرش عليه يقولوا قداه راهي الساعه. نتوما لازم تعرفوا لو كومبورتمون تاع ولدكم في الكلاس. Bon, faites attention à votre enfant quand il rentre de l'école. Est-ce qu'il fait ses devoirs? Est-ce qu'il révise? Si c'est non, posez-lui la question pourquoi. S'il vous répond c'est bien. S'il ne vous répond pas, allez au professeur de votre enfant et demandez-lui pourquoi mon enfant il s'intéresse pas, parce qu'il a une idée, parce qu'il aura une idée pourquoi votre enfant ne se concentre pas. Bon, لازم الولد تاعكم كي يدخل للدار لازم تشوفوا اسكو راهو يريفيزي راجع في الدروس تاعو، اسكو راهو يدير تمارين، اسكو راهو يشوف مع كتاباتو مع حوايجو تاع القرايه. سينو سقسيوه عليه، لما قالكش
ما قالكش روح للبروف تاعو الاستاذ تاعو سقسيه ولدي كيفاه راهو في الكلاس وعليه موش يكتب وعليه قادر يقولك موش يشوف قادر يقولك مهم الاستاذ تقدر تكون عنده فكره عليه ولدك موش يقرا ولا موش انتريسي ديريكت باسكو كاينين دي بروف لي يقدر يعاونك نورمال. Si vous remarquez que votre enfant a un problème de prononciation des mots ou qu'il n'arrive pas à se concentrer dans ses études, n'hésitez pas à faire consulter votre enfant chez un orthophoniste ou bien chez un psychologue. Ils peuvent vous aider à comprendre quel genre de problème a votre enfant. Bon, هنا إلا شتو l'enfant الولد تاعكم إلا عنده مشكل في النطق ديوه الأورثوفونيست هذوك لي سبيسياليست لي يوريولهم كيفاش يهضروا كيفاش ينطقوا ولا إلا شتوه يسانتيريس با ولا يحشم بزاف ولا يقلق ولا كاين مهم كاينين حوايج روحوا سقسيو البسيكولوج طبيب نفساني. هنايا كاين اللي يقول لي حنا ما عندناش لي موين الامكانيات باش نديوه الاورثوفونيست ما عندناش امكانيات نديوه الاخر نديوه البسيكولوج. كاين في المدرسه ساعه ويديروا دورات الطباء يروحوا يشوفوا دي ميديسين جينيرال يشوفوهم يقلبوهم ويزيدوا يديروا لهم دي فاكسان. كاين حتى اللي يجيبوا لهم لي بسيكولوج هذو كاينين. الا ما عندكمش على بالي كاين ما عندوش الامكانيات هم كاينين لي سونطر هذوك لي سونطر كاينين اللي فيهم اورثوفونيست كاين اللي فيهم دي بيدياتر كاينين اللي فيهم لي بسيكولوج وبسيكولوج ماشي غير العبد كيما يقولوا البسيكولوج ما دايرينو غير على جالها وهذاك العبد مهبول اللي لازم يروح ليه بانو البسيكولوج يقدر يعاونك باش يفهم سي كوا لا كومبليكاسيون اللي راهو عنده ولدك في القرايه ولا اسكو عنده مشكل في القرايه ولا يحشم ولا ما يقدرش ينطق. لا ما يقدرش ينطق مليح يقول لك اديه الاورثوفونيست هذاك الطباء اللي يوريولهم كيفاش ينطقوا. وثاني لازم عسوهم في القرايه عسوهم برا وعسوهم في كلش حتى في لي ريزو سوسيو ما تخليوهمش بزاف يدخلوا لي ريزو سوسيو ما تخليوهمش بزاف مع اليوتيوب لازم يكون لو بروغرام اللي يشوف فيه سبيسياليزي تاع الاولاد الصغار ماشي تاع الكبار. على بالنا كامل واش كاين في الانترنت. Il faut contrôler ses enfants. J'espère que vous avez aimé cette vidéo. N'oubliez pas de la liker, de la commenter et de la partager. Au revoir à une autre vidéo.